بمد واحد منكم على إيده على جيبة أخوه فيأخذ من جيبه ما يشاء؟ قال لا والله. قال لستم بإخوة. هل يشعر أخوك تجاهك براحة نفسية فيطلب منك بدون حرج؟ إذا لم تشعره بذلك فنحن لم نصل بعد إلى حقائق الأخوة الإيمانية. يعطيني الحافظة تبعه فيها كتير قليل، باخذ كتير قليل، لا بيعدهم قبل ما يعطيني إياه، ولا بيطلع على على إيدي شو، لا، قمت من الدزدان ولا بيطلع على الدزدان بعد ما رجعت له إياه، رجع لي الدزدان أخذته حطيته بجيبتي. شو أخذ ما بعرف، شو ناوي ما بعرف، ما بيهمني. ويلي بياخده أحب من يلي بيتركه، كتير قليل ما بيهمني. أخي، أخي في الله، وإذا بيقبلهم هدية أحسن لي من ما يحسبهم دين. أنا بتمنى يقبل علي، بتمنى ياخذ مني، أصلا ما أخذ مني وما طلب هالشي إلا لأنه اختارني. ليش ما قال له لهاد؟ ليش ما قال له لهاد؟ شافني أنا الأقرب، شافني أنا الأخص، شافني أنا بيمون علي، هذا فضل علي.